مرحبا بكم الناس الكل، كيما العادة لقينا لكم جراج وسيارات نظيفة على الاخر، فيها اكثرية الكراهب الفورد والمرسيدس والجولف والبيجو familial. باش نبداو باول كرهبة اللي هي لودي هذيا، وهنا جايين للمرسيدس هذيا اللي سومها غير عادي. فضلا وليس امرا، اذا تعمل abonner و like وفعل الجرس، على خاطر تنجم تستحق الفيديوهات هذوما نهار اخر. نحكيو على ارخص كراهب في اوروبا. باهي، عندنا الاودي هذيا 2021، ماشية 85,000، سومها 17,900. ورانا نحكيو على كراهب مستعملة ونحكيو زاد على اسوام. كي تجي للجراج راك تنجم تحكي معاه، ل1000 ولا 2000 راهم يتيحوا وقت اللي انت جاي باش تشري. الحاجة اللي لفتت انتباهي انه المرسيدس هذيا مرسيدس كيف كيف familiale، من داخل ياسر مزيانة، l'écran الكبير، غلطة ليه. باهي، تبقينا المرسيدس هذيا بنز 200، 27,700، 2020، الكرهبة مازالت جديدة قرطاس، ماهيش مخبشة، ماهيش حتى شيء كيما تراو، وماهيش فايتة زادة ل100,000 كيلومتر. 2020 بالرسمي ياسر مزيانة من داخل. زادة شفت الصالة، غير خاطر عليها الغبرة توا هذيا شوية. وانا جايين للجولف هذيا المزيانة برشا. باهي شباب، المرسيدس هذيا اكثر كرهبة لفتت انتباهي في الجراج هذايا، على خاطر سومها والكيلومتر والعمر، والكرهبة راهي ça va على الاخر، كرهبة متاع كسيبة نظيفة، بالرسمي ياسر مزيانة، عجاليها اما كرهبة classe، باش نكونوا واضحين، كرهبة classe. باهي، نتعداو للجولف هذايا. الجولف هذايا 2011، جونتا كل شيء sport، راكم تراو كل شيء sport في الكرهبة. 16,600، ماشية 120,000، كرهبة كلها sport. البيجو هذايا، بيجو هذايا 8800. كيف كيف ديما الكرهبة في الجراجات اللي نصور لكم فيهم، من برا ومن داخل والموتور نظيف. راهي الناس لهنا ما تستعملش برشا الكراهب. وانا جايين للجولف فورد هذايا 14,000، وفما البورش مغادي. باهي، الجولف هذايا ماشي 94,000، سومها 22. جولف زاد كيف كيف كراهب خبشة ليه، معناه نضاف على الاخر. المازدا هذه 16,000. تراه نجيو للبي ام هذيا. البي ام هذيا كيف كيف زاد لفتت انتباهي، ماشية 90,000، كلهم ما همش غالقين ال100. وعندنا المرسيدس هذيا حاطينها في en promo. باهي، هذيا presque 20,000، سومها 20,000. البي ام هذيا معرفش كان تراو فيها بالكدا، ماشية 90,000. باهي، المرسيدس هذيا برسمي ياسر زادة مزيانة، 2020. هذا كيف كيف كلهم ماشيين 93,000، 90,000، ما همش مسكرين يعني ال100، فهمتني؟ وانا باش نجيو للبي ام، البيجو familiale، هذوما الكبار نشيخ عليهم برشا، كذبش عليكم شباب، نشيخ عليهم. هذيا 2019، سومها 22,900، ماشية 101 كيلومتر. هذيا الفولفو سومها 10,000. وانا جايين مغادي، نحب نوريكم من برا، خليكم معايا. وفضلا وليس امرا، اذا تعملوا abonner وتشجعونا باش ديما نصوروا لكم ارخص كراهب في اوروبا وفي سويسرا تحديدا يعني. باهي، هذيا كيما تراو كرهبة جديدة 2019، كل ما خذهم 2019. قداش ماشية هذه؟ 107، سومها 21,800. الحق متاع ربي، باش نكونوا واضحين، راهو السوم ما تاخذش السوم اللي نقول لك فيه. السوم اللي نقول لك فيه راك انت تجي لهنا وتنيغوسي. الكرهبة هذه كيما تراو جدد، الكراهب راهم بالرسمي جدد، 21,400، ماشية 66,000، 2021. هذيا نتصور حتى 20 تنحيها. عندك البيجو هذيا en promo 26,600، طيحها ل24,400، 2021، ماشية 81,000، أقل واحدة. هذه أكثر كرهبة لفتت انتباهي، على خاطر سومها ياسر مزيان وقادر تنجم تزيد تطيح في السوم. كيف كيف عندك الفولفو هذه 21900، 2019، كلهم 2019. وهنا ماشيين توا فما بورشوات. وما تنساوش ديما like، فعل الجرس و abonner. قادر معناها تجي نهار وما تعرفش عليه تستحق كرهبة، وانا راني على ذمتكم في اي حاجة تحبوا تشوفوها. انا مرخص جراجات، انا احسن كراهب، راني موجود. البي ام هذا يسومها 32، هذا يسومها 22700، 2019، ماشي 128000. هذا يسومها 17000. هذيا زادة كيف كيف شباب، هذيا زادة راهي لفتت انتباه به، 25500، عام 2020، ماشية 33000. الكرهبة هذه راهي ماهيش ماشية. وعندك التيغوان هذيا اللي معشوقة الجماهير، 2018، ماشية 70000، سومها 21900. التيغوان هذايا تيغوان R، toute option، sport، بالرسمي ياسر مزيان، ياسر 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 مزيانة. نصور لكم بالرسمي راهو في كراهب مزيانين، مش اي جراج نصوره لكم. هذيا 18000، هذه 11000. توا باش نتيحوا شوية في الاسوام رخاص شويه. هذه 7700، كيف كيف هذه ماهيش ماشية زاده. هذه 8000، هذه 7900، وهذه 11000. شباب، ديما نقول لكم اللي راهم ما همش هذوما معناها الاسوام اللي fixe. به، هذه كانت 16 و800، طاحت ل 15 و900، 2019، سومها 77000. واللي حاجته بال adresse يخلي commentaire. به، اللودي هذيا سومها 13800، 2015، ماشية 104. كيف كيف هذيا 15800، هذه 24000. وهاني جايكم باش نوريكم البورش. هذه زادة كيف كيف سيتروين جديدة، هذه 2021، سومها 9800. الفيات، ولهني عنا البورش سومها 27700، ماشية 132000، مزيانة على الاخر. وعندك لودي هذيا زادة كيف كيف زادة، لودي هذه sport، سومها 23000، موديل 2014، ماشية 115000. باهي، اللي لاحظته في الجراج هذايا شباب، باش نكونوا واضحين، كلهم presque 2019، 2020، كلهم ما همش فايتين ال 100000 كيلومتر. يعني عنده كيما نقولوا خطة يعمل فيها ولا مانيش عارف، انه ياخو كراهب يبيعهم ديما اقل من 100000 كيلومتر وديما 2019، 2020. اما الحاجة اللي لاحظتها الحق متاع ربي في الجراج هذايا انه كراهبو الكل من برا ومن داخل نظاف ياسر. راهو ساعات تلقى جراجات عندها اسوام خيالية mais الكرهبة مش نظيفة. لهنا في سويسرا اول حاجة يمشيو عليها البرة والداخل ومن بعد يمشيو لل kilométrage، على خاطر السوم الكرهبة لهنا في سويسرا يتحدد بال kilométrage هذاك على شيرة، والسوم باش يطلع يطلع بنظافة الكرهبة. اللي لاحظته لهنا الكراهب ياسر نظاف. حاسيلو شباب، هذايا جراج صورناه اليوم، ما حبيتش نبخل عليكم. ما تنساوش تدزوا معايا بال abonner و like وفعل الجرس.